السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شراكم بنات؟ ان شاء الله تكونوا لاباس. اليوم جيتكم بالغرس مداوي منقي الله الله. نبداو على بركة الله. عندي لهنا كمية تاع الغرس. شوفوا البنات لهنا شوية بس نحاول كيما نقولوا حنا نحلو على بعضاه. شوفوا البنات شوية يابس، ومن بعد نضيف له شوية زيت ونبدا نعجنو. شوفوا لهنا البنات، لهنا قاعدة نعجن فيه. اول حاجة يتنحى لي العظم، وثاني حاجة منه شغل كيما نقولوا حنا قاعدة نرحي فيه، قاعدة نعجن فيه حتى تولي العجينة. شوفوا البنات راني قاعدة نعجن والعظم نتاعو قاعد يتنحى. شوفوا البنات، ها قد ما نعجن وهو يطيح، هكا تجيني طريقه سهلة. ماشي كي نقول لك نعجن تجيني قاويه ولا حاجة، normal البنات عادي. شوفوا البنات هاني قاعدة نعجن وهو قاعد يتنحل لانه مازال لي شوية يابس. دوك نزيد له شوية زيت ونحيلو في نفس الوقت. قد ما يتلم لي العظم تاعي نحيه. شوفوا البنات الكمية اللي قاعدة نخرج فيها، لانني زدت له شوية زيت وهاني قاعدة نعجن. لهنا طلع لي نعجن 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 حتى يتنحى لي العظم، هذوك العظام بكل. بعد البنات شوفوا ها لهنا وتنحى لي، نروح له كيما نقولوا حنا الكبابس تاعو هذوك نحيهم بالعقل كيما هكا حتى نخلصوا الكمية اللي نحتاجو. البنات والله ما واعد ليه ليه وانا خلصتو. شوفوا البنات انني عندي رحايه بصح الحق ربي والله ما لقيتها، واعرة واعرة. كي نقول حنا كي نعود نرحي فيها تعطيك جهد قوي، انا ما نقدرلهاش الحق، وزيد واعرة في غسيلها. اما لا ندير هكا خير، تجيني سهلة وليلة نخلص. شوفوا البنات هاني قاعدة ندير ونحي في الكبابس تاعو حتى نخلص الكمية. شوفوا البنات كيف ولات لي، تحصلت على غرس على الكيف. شوفوا لهنا البنات نبدا نتبل فيه باش نديرو البراج. درت مغرفه تاع غبرة ماء الزهر كما نقولوا حنا ماشي ماء الزهر، ونص كاس حليب، قرفه مغرف كبيرة، وكما نقولوا حنا مغرف هكا شوية زبدة باش يطرى. نبدا البنات نعجن فيه. درت شوية حليب عجنته، من بعد لحت له القرفه، ومن بعد راني قاعدة نسقي فيه بالحليب والزهر اللي قلت لكم. شوفوا البنات نعجنو مليح. شوفوا قد ما تعجني تجيك مليحة. نبقى نعجن فيه حتى نتحصل على عجينه طرية. شوفوا البنات ها انا درتو ليلة من قبل البنات، الصباح تنكه لي même الذوق هذاك تاع الزهر جا روعه فيه. شوفوا البنات هاني كيفاش قاعدة نعجن فيه ونشوف نحي الخيوط هذاك تاع التمر، ساعة نلقاو الخيوط هذوك تاع التمر، ساعة كان نلقى الكبابس نبقى ندير فيه. كي نخلط البنات نحط كمية تاعي تاع الزبدة، نزيد ندخلها مليح في العجينة، ومن بعد البنات نلم الغرس تاعي. ان شاء الله تكون عجبكم، وان شاء الله جيت خفيفة ظريفة عليكم، ونشكركم البنات بزاف بزاف. شوفوا لهنا راني درت له كمية شوية من الزيت باش ما يلصقليش، نحطو في الصحن ولا كش ما حاجة نغطيه، وغدوه ان شاء الله راح ندير فيه. شوفوا البنات نشكركم، مع السلامة، بقاو على خير.